اهلا بيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني. احنا معاكم في يوميات ايمن واماني وعيالي المجنناني. عاملين ايه؟ صباح الخير. المهم يا جماعه، انا من امبارح انا عملت صينيه سردين حلوه كده وقعدت اكلت منها، وكنت عامله سردين مقلي وسلطه ورز. المهم ايه، كنت واكله بدري شويه ونمنا. انا دلوقتي قايمه ميته من الجوع، لان وديت ساندي المدرسه وجيت من المدرسه قعدت نضفت شويه في البيت وهموت من الجوع بقى وعايز اكل، فعايز انزل اشتري عيش مش عارفه، فبواقي العيش عندي هناكل منها. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي بيض طبعا، وعندي عسل، وعندي مربى في التلاجة، وعندي الجبنه روتس، وعندي كان عندي لبن وراو شايفينه، بس هضطر اكله عشان ده حلو زي الجبنه القريش، حلو يعني اللي عنده السكر. وعملت خيارايه بقى وطماطمايه وايه، وقلت اسمي بسم الله الرحمن الرحيم افطر معاكم، لان انا نفسيتي بجد متضايقه ومتدمره بجد. بسم الله الرحمن الرحيم. امم حلو، طعمه حلو والله. هنرميه يعني. المهم ساندي تعبانه قوي، رقبتها وجعاها من ورا. طبعا الشنط تقيله، ما عندهمش جدول في المدرسه لسه ما اخدوهوش. رحت شلت لها الشنطه وديتها المدرسه، قلت لها ان شاء الله هاجي اخدك، لانها تعبانه وظهرها وجعها وعايزه اروح اكشف عليها. ولو انتوا لو ملاحظين تلاقوني معيطه ومتدمره، لان طبعا البت هي اللي بتشيل امها، وانا جسمي السكر بوظه مع الغده مع الروماتيزم اللي عندي، كل ده متدمر. فلما اقول لبنتي انت اللي هتشيليني ولا بنتي هي اللي تعبانه، نفسيتي اتدمرت اكتر، فصعبت عليا قوي. فربنا يشفيها يا رب، يا ربنا يا رب ياخد اللي فيها كده ويحطه فيا انا، اهم حاجه هي. ربنا يشفيها ويخليها لي يا رب، ويخلي لي اخواتها يا رب، ويخليهم لي كلهم، وينجحهم يا رب، ويبعد عنهم اي حاجه وحشه. مش عارفه، انا مضروره انا وعيالي دايما في ايه، ما اعرفش. حسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي بيقول على حد او بيتكلم عليه كلمه وحشه، الله اعلم ايه اللي بيحصل. بس انا حاسه ان عيالي، انا وعيالي مضرورين في حاجه، بس مش فاهمه في ايه. المهم خلينا في اللبن، وربنا يشفيها ويشفي كل مريض يا رب. مم. والله حلو. في ناس بتحط عليه سكر. الخيار يا جماعه، احط الخياره كده في التلاجة الاقيها طالعه لي كده، والله العظيم. مش بهزر بجد. حطيت الخياره لمده 3 ايام، كنت جايبه بتاع 3 كيلو خيار، حطيته في التلاجة. بنسحب منه فاضل اخر خيارايه، راح اطلعها لقيتها قد كده، وكتاب الله لقيتها كبيره، انا مصورها لكم مش بهزر. بعد 3 ايام باين لهم بيعلفوهم ولا بيعملوا فيه ايه، معرفش. ناخد حته طماطمايه ونقوم ناكل لقمه بسرعه بسرعه بسرعه. والله الواحد كان نفسه يطلع في سخايه ياكلها، بس على الصبح كده ابقى بضر نفسي بالثلث، عايزه كده اموت نفسي. المهم عشان ما اطولش عليكم نكشف على ساندي، ابقى اطمنكم. باكل خيار وراح اجيبها من المدرسه ونصوروها ونشوفها عملت ايه النهارده. يلا باي باي. متنسوش اللايك والاشتراك في القناه. يوميات ايمن واماني وعيالي مجننين. باي باي يا حبايبي.